بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اليوم إن شاء الله الفيديو اليوم عن علاج وجع الصدر والسعال الشديد المزمن الذي يؤدي إلى الفراش. أخي المشاهد، أختي المشاهدة، أرجو أن تتابعونا حتى آخر الفيديو لتجدوا كل ما هو فيه نافع أو منفعة ليكم ولأولادكم. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا نبدأ هذا العلاج بالحاجات ديت موجودة عندك في البيت، مش هتشتريها من بره ولا حاجة ومش هتكلفك أي شيء. هنبدأ في العلاج لمن اشتد عليه المرض بصدره والسعال الشديد الذي يؤدي به إلى الفراش. علاج بسيط جدا، وهو إنك بتحضري جزء من أوراق الريحان زائد 5 حبات من الصمغ العربي زائد 5 قطع من الجنزبيل الأخضر، ويسحق الجميع ويضاف عليه عسل أبيض ويقرأ عليه سورة الملك، ويفطر به المريض 12 يوم فإنه يبرأ بإذن الله، وهيزول منه المرض والسعال، وهينظف صدره من أي مرض تاني غير الكحة ومن غير وجع الصدر. إن شاء الله بإذن الله يبرأ ويخف ويشفى بإذن الله تعالى وبركة هذه السورة الكريمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.